أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. الله سبحانك يا رب. الله أكبر. وما مسنا من لغوب. الله. نعم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله سبحانك يا رب. الله. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الله أكبر. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله ما شاء الله. افتح عليك. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على الله ما شاء الله. أحسنتم وزينتم وأديتم ما شاء الله. اللهم زيدك. الله واذكر الله سبحانك يا رب. الله. فاصبر على ما يقولون
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله أكبر. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الله. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. سلام، سلمنا يا رب. الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. سلام. الله جميل. أحسنتم. ذلك حشر علينا يسير. الله. نحن أعلم بما يقولون. الله أكبر. وما أنت عليهم بجبار. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا على حبيبي. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله. صلى الله على حبيبي. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان صلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. الله يفتح عليك. اللهم زيدك. الله يكرمك. ما شاء الله. نحن أعلم بما يقولون. وما أنت عليهم
الله الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله الله الله. الله يبارك فيكم، ما شاء الله، زادكم الله علما وعملا. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. الله الله الله. تكبير تكبير. الله أكبر، ما شاء الله. اللهم زيدك، يفتح عليك، الله يكرمك، صاحبتكم السلامة والعافية، ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله أكبر. لا نكذب بربنا، آيات ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر، تكبير. صلوا على سيدنا النبي صلى الله على حبيبه. ما شاء الله ما شاء الله. الله يكرمك. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله الله، ما شاء الله، جميل جدا ما شاء الله. أحسنتم وزينتم. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحانك يا رب. الله أكبر. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.